السلام عليكم وتحية خالصة لجميع الطلبة. إذا عدنا من جديد باش نواصلوا مع دي فيديو جداد ديال لاغيتميتيك دون زد. إذا أول حاجة بغيت نقول لكم بأن هذا الفيديو اللي غادي نديرو دابا فهو مرتبط بالفيديو اللي داز اللي كنت هضرت فيه على لي كونغريونس. دونك دائما راه حنا في لي كونغريونس غنديرو لا سويت ديالها. دونك هذا الشيء اللي غادي نديرو دابا فهو مبني على الفيديو اللي داز اللي هو الكونغريس. بطبيعة الحال اللي ما تفرجوش يتفرج الفيديو اللي داز باش يمكن له يعني يتبع معنا هذا الفيديو. اذا اول حاجه ندير ان بتي رابيل داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي داز فقط تذكير. اذا شفنا مثلا دائما حنا خدامين في الزيت ياك، غادي ناخذ دو زيليمون دو زيت. كناخذ واحد الاليمون ا وكناخذ ان اليمون بي دو زيد وان اليمون ان ابارتيان ان ايطوال. عندنا ا اي بي ابارتيان ا زد وعندنا ان اليمون ان ابارتيان ا ان ايطوال يعني نون نول. صافي هو واحد الاونتي ناتوريل نون نول. مزيان. alors on dit que A est congru. هذه كتقرا congru. On dit que A est congru à B. عفوا B هي الأولى. A est congru à B modulo N. شنو كيكافئ؟ فوقاش كنقولوا بلي A est congru à B modulo N خصها تكون N divise A moins B. Ou bien N divise B moins A. Parce que إلا كانت N divise A moins B alors N divise B moins A. هادشي شفناه في لو كور يعني في الفيديو اللي داز. والسي شنو كيكافئ؟ كيكافئ باللي هاد ا او بيان بي بحال هاد ا شنو كتساوي؟ كتساوي بي بلس واحد كا فوا ان افيك كا ابارتيان ا زد. دونك il existe un élément k qui appartient à z tel que a égale b plus kn. c'est-à-dire غادي يكون عندي même reste نفس الباقي ديالاش même reste de la division euclidienne de la division euclidienne de A et B par N. بحال دابا مثلا إلا خدينا ان بتي اكزومبل، مثلا إلا خدينا ان هي 3 فممكن نكتبوا هذا. دونك ان خديت انا هي 3 فغادي نستخدم العلاقه د لا كونغريونس. مثلا إلا خديت مثلا ناخذ مثلا 25 ياك 25 بطبيعه الحال اي كونغري ا 4 موديلو 3. علاش؟ باسكو علاش 25 اي كونغرو ا 4 موديلو 3؟ لان 3 مالا ديفيز 25 موان 4 لحقاش 25 ناقص 4 هي 21 هي 21 و3 مالا ديفيز 21. علاش؟ باسكو اون 3 فوا 7 ايكال 21. دونك 3 مالا ديفيز 21. 3 كتسمى ان ديفيزور دو 21 قاسم ديال 21. تري بيان. ها هي شفتوها مزيان. ها هي العلاقه ا اي كونغري ا بي موديلو ان. دونك ان ديفيز ا موان بي. ما نساوش بان هاد ان هذا خصو يكون ابارتيان ا ان ايطوال. اي ا اي بي سون دو زيليمون دو زد. الوغ نفس الشيء هنايا. ف 25 كونغري ا 4 موديلو 3. علاش؟ باسكو n divise a moins b parce que 3 divise 25 moins 4. Ou bien 3 divise 4 moins 25. لحقاش 4 moins 25 هي ناقص 21 و 3 ديفيز ناقص 21 لان 3 في ناقص 7 هي ناقص 21. الوغ كيكافئ ايضا غير باش نتفاهموا كيكافئ il existe un élément k appartient à z tel que a égale b plus kn. فها نتوما كتلاحظوا شكون هو ا؟ ا هو 25. 25 شنو خصو يكون كيساوي؟ كيساوي بي. بي سا فو دير 4 بلس شي حاجه في ان. شكون هي ان؟ هي 3. دونك 3 فاش غنضربها في 7؟ 3 في 7 بلس 4 كتعطيك 25. دونك 25 سي ا 4 سي بي الا تبعنا هادشي اللي هنا. 7 هو داك ك و3 هو ان. الوغ ا ايكال بي بلس ك ان. الوغ الا كانت انت عندك توجور ا ايكال بي بلس ك ان فهذا شنو كيعني؟ بلي ا اي كونغرو ا بي مودولو ان افيك ان ابارتيان ان ايطوال. هادشي ايضا كيكافئ بان
في لا ديفيزيون اوكليديين دو A et B par N عندهم لو ميم غيست. يعني الا درت لا ديفيزيون اوكليديين ديال 25 على 3 هي نديروها 25 sur 3 لا ديفيزيون اوكليديين، ففي الخارج غتكون عندك 8 في لو غيست 1. ميم شوز الا درت لا ديفيزيون اوكليديين دو 4 sur 3 ففي الخارج غيكون عندك 1 وفي لو غيست غيكون عندك 1. اذا شنو كنلاحظوا بان لو غيست دو 4 sur 3 سي 1، لو غيست دو 25 sur 3 سي 1. بطبيعه الحال لا ديفيزيون اوكليديين. الوغ كيكون عندنا لو ميم غيست دو لا ديفيزيون اوكليديين دو A et B par N. اذا الخلاصه ديال هذا الشيء، فإلا كان عندك واحد دو زيليمون A et B de Z ياك et N appartient à N étoile، فوقاش كنقولوا باللي A est congru à B modulo N؟ خاص تكون N divise A moins B ou bien N divise B moins A بحال بحال، ou bien باش يكون A congru à B modulo N خاصها تكون هاد A égale à B plus qu'à N. إلا كانت A égale à B plus qu'à N avec K appartient à Z دونك راها A congru à B modulo N. ou bien aussi نقدروا نقولوا إلا كانت le reste de la division euclidienne de A par N égale le reste de la division euclidienne de B par N. شفنا ايضا في الفيديو اللي داز بان لا كونغريونس، هاد العلاقه هادي، هاد لا غولاسيون هادي est une relation d'équivalence dans Z. الغولاسيون دو كونغريونس انا غندير لها بحال هكا كونغريونس مودولو ان. كونغريونس مودولو ان مالها هادي؟ سي une relation d'équivalence dans Z. C'est une relation d'équivalence dans Z. Alors نديرو واحد الغابيل اشنو هي une relation d'équivalence باش نفهموا شنو المعنى ديال هاد الشيء اللي كتبناه. un ensemble R une relation binaire dans E. Alors شنو هي une relation binaire dans E؟ ça veut dire R هي واحد لا غولاسيون اللي لونسومبل دو ديبار ديالها. بطبيعه الحال دائما ملي كتكون عندي غولاسيون خصنا اونسومبل دو ديبار اي اونسومبل داريفي. Alors بما ان R est une relation binaire dans E بمعنى l'ensemble de départ c'est E، l'ensemble d'arrivée c'est E، ولا relation ديالنا هي R. Alors في هذه الحاله هذه R هي واحد لا غولاسيون شنو كتربط؟ كتاسوسي لي زيليمون دو E مع لي زيليمون دو E. مثلا غناخذ واحد ليليمون نسميه كيما X مثلا دو E، غدير له غولاسيون مع من؟ مع Y دو E. الا كان X مرتبط Y كنكتبو بحال هكا X R Y، يعني X en relation مع Y. دونك R هي واحد لا غولاسيون بينير دون E. شنو هي معنى غولاسيون بينير دون E؟ هي واحد لا غولاسيون كيكون عندها لونسومبل دو ديبار E ولونسومبل داريفي E. الوغ ملي كيكون عندنا لونسومبل دو ديبار ولونسومبل داريفي نفس لونسومبل كنقولوا ليها une relation binaire dans E. Alors on dit que R est une relation d'équivalence فوقاش؟ خصنا 3 ديال لي كونديسيون. خصها تكون R réflexive، R symétrique، R transitive. شنو هي réflexive؟ Ça veut dire pour tout X appartient à E. بمعنى chaque élément X de E on a X en relation avec X. يعني خد أي عنصر كيف ما بغى يكون من المجموعة E غادي نلقاو باللي X en relation مع X. يعني كل عنصر مرتبط مع نفسه. R est symétrique. شنو هي المعنى ديال symétrique؟ Pour tout X, Y appartient à E carré. Si X en relation avec Y, إلا كان X مرتبط ب Y alors حتى Y راه en relation avec X. هذا هو معنى symétrique. إلا كان X en relation avec Y donc حتى Y en relation avec X. Transitive. Alors pour tout X, Y Z appartient à E. Si إلا كان X en relation avec Y et Y en relation avec Z alors automatiquement X en relation avec Z. Et voilà هذه هي la relation d'équivalence. Alors نفس الحاجه هنايا la congruence modulo n ما نساوش بان n appartient à n étoile. C'est une relation d'équivalence dans Z. بمعنى اول حاجه بما انها une relation d'équivalence c'est une relation binaire. اي relation d'équivalence c'est une relation binaire. بمعنى هاد la congruence modulo n c'est une relation binaire dans Z. بمعنى l'ensemble de départ شكون هي؟ l'ensemble de départ c'est Z، l'ensemble d'arrivée c'est Z. وهذه هي لا غولاسيون ديالنا، سميت لا غولاسيون ديالنا congruence modulo n avec n appartient à n étoile. بمعنى الا خديت ان élément سميتو A
وخديت ان اليمون بي ديال زد، فاذا كانوا اون غولاسيون بجوج يعني بيناتهم واحد لا غولاسيون، ففي هذه الحاله هذه غتكون ا اي كونغرو ا بي موديلو ان. دونك لا كونغريونس سي اون غولاسيون binaire اللي كاينه فين dans Z, parce que l'ensemble de départ c'est Z et l'ensemble d'arrivée Z. Alors la congruence modulo n, c'est une relation d'équivalence. شنو المعنى ديالها؟ Ça veut dire elle est réflexive, symétrique et transitive. شنو المعنى ديال réflexive؟ Ça veut dire pour tout A appartient à Z, خذ اي A كينتمي ل Z اللي عجبك انت، on a toujours A est congru à A modulo n. ما نساوش n appartient à n étoile. Pour tout A appartient à Z, on a A congru à A modulo n. Symétrique. Pour خذ أي عنصر رمزي. Pour tout A et B appartient à Z. ياك؟ Si إلا كان A congru à B modulo n، إلا افترضنا باللي A راه عنده واحد لا غولاسيون مع B يعني congru مع B، alors automatiquement implique باللي حتى B est congru à A modulo n. Aussi qui دايره هاد لا غولاسيون ديالنا transitive. Ça veut dire pour tout A, B et C appartient à Z, si إلا كان عندك A est congru à B modulo n, et si B est congru à C, C modulo n, alors حتى A مالا A est congru à C modulo n. وهذا هو المعنى ديال relation d'équivalence. الآن دوزو نتعرفوا على les classes d'équivalence. اول حاجه توجور حنا خدامين نرجعوا نديروا تذكير، عندنا ار اون غولاسيون ديكيفالونس دون ان انسومبل ياك. الا كانت ار اون غولاسيون ديكيفالونس دون ان انسومبل سميناها او، وخديت ان اليمون اكس كيلكونك كما بغا يكون اكس ان اليمون دو او، الوغ شنو هو الكلاس ديكيفالونس دو اكس مودولو ار؟ ما نساوش باللي هاد اكس ابارتيان ا او، و R, شكون هي R؟ R, c'est la relation d'équivalence dans E. هاد كلاس ديكيفالونس عنده بزاف ديال لي نوطاسيون، نقدروا نديروا له حتى اكس بوان، نقدروا نديروا له اكس بار، نقدروا نديروا له اكس بحال هكا بهاد الاخر بحال اكسون سيركونفلكس ياك. المهم هادو كلهم هاد لي نوطاسيون هادو فكيعنيو كلاس ديكيفالونس. فهادي كلاس ديكيفالونس دو اكس، كلاس ديكيفالونس دو اكس كاملين كلهم لي كلاس ديكيفالونس دو اكس. الوغ اول حاجه الكلاس ديكيفالونس دو اكس موديلو هي واحد لونسومبل ياك، واحد لونسومبل شنو مناش كتكون؟ سي لونسومبل دي زاليمون Y qui appartient à E، هي مجموعه العناصر Y اللي كتنتمي ل E avec X en relation avec Y. دونك الا خدينا واحد Y par exemple ياك appartient à classe d'équivalence de X modulo R. شنو كيعني هذا؟ إذا كان عندك un élément Y qui appartient à classe d'équivalence de X modulo R. Une fois بما أن Y كينتمي لكلاس d'équivalence de X، بمعنى راه X en relation avec Y. X en relation avec Y. ما نساوش إلا كان X en relation avec Y حتى Y en relation avec X parce que R est symétrique. أي relation d'équivalence راها symétrique. Donc, هذا هو يعني الكلاس d'équivalence de X. Alors, je répète, la classe d'équivalence de X modèle R, c'est l'ensemble des éléments Y qui appartient à E avec X en relation avec Y. يلا الآن حنا بطبيعة الحال la relation ديالنا d'équivalence c'est la congruence modulo R. قلنا est une relation d'équivalence dans Z. Alors غادي ناخذ un élément quelconque A de Z اللي بغيت A appartient à Z. ما نساوش بان n toujours appartient à n étoile، c'est un élément de n étoile. انا maintenant غادي نحاول نقلب على الكلاس ديكيفالونس دو A modulo n اللي نقدر نرمز لها بحال هكا الكلاس ديكيفالونس دو A ياك modulo كلاس ديكيفالونس دو A بطبيعه الحال modulo شكون هي لا غولاسيون ديالنا موديلو ار، بطبيعه الحال لا غولاسيون ديالنا هي لا كونغريونس موديلو ان. هاد لا غولاسيون هي اللي كنكتبوا ار لتحت ياك، بطبيعه الحال شكون هي لا غولاسيون ار؟ سي كونغريونس موديلو ان. ممكن نكتبها بهاد لا ميثود ولا كما قلنا نقدروا نكتبوها بهاد الكلاس ديكيفالونس، نقدروا نوطيوها مثلا ا بوين ou bien a
بار ولا حتى هاد اكسون سيكونفليكس بحال هكا. الوغ هادو كلهم كيعنيو الكلاس ديكيفالونس دو ا. الوغ انا لا نوطاسيون اللي غادي نبقاو نستخدموها في الاغلبيه ديال لي زيكزيرسيس هما هادي. دونك عوض ما نكتب هكا غادي نبقى نكتب ا بار. شنو كتعني ا بار؟ سي الكلاس ديكيفالونس دو ا. صافي الكلاس ديكيفالونس دو ا. يلا نقلبوا دابا على الكلاس ديكيفالونس دو ا اللي هي ا بار. ا بار. الوغ شنو هي ا بار؟ سي لونسومبل دي زيليمون كي ابارتيان ا زد. سميهم اللي بغيت. صافي سي لونسومبل دي زيليمون مثلا نسميهم بي qui appartient à Z, c'est l'ensemble des éléments B qui appartient à Z, tel que باش يكون B appartient à la classe d'équivalence de A, خص يكون A en relation مع B. سميت la relation ديالنا هي الcongruence modulo N. Ça veut dire A خص يكون congrès à B modulo N. Alors, هذا هو الكلاس d'équivalence de A. C'est l'ensemble des éléments, أنا سميتهم B, c'est l'ensemble des éléments B qui appartient à Z, tel que خص يكون A congru à B modulo N. D'une autre façon شنو نقدروا نكتبوا؟ نديروا لي زاكولات بعدا. إلا كان عندك واحد B appartient à classe d'équivalence de A. شنو كيعني هذا؟ كيعني هذا باللي A est congru à B modulo N. ياك implique بما أن A c'est une relation عفوا la congruence modulo N c'est une relation symétrique. قلنا إلا كان A congru à B modulo N دونك حتى B راه congru à A modulo N. ياك متفقين؟ puisque B est congru à A modulo N كما شفنا في الأول الفيديو il existe un élément K qui appartient à Z بحيث B كتساوي A plus K fois N. احنا توصلنا للنتيجة اللي بغينا. الوغ إلا كان B appartient classe d'équivalence de A دونك في هذه الحالة هذه B كيتكتب على شكل ايش؟ B هو واحد داك A plus KN واحد K fois N avec K appartient à Z. بمعنى بطريقة أخرى الكلاس ديكيفالونس دو A يعني شنو هو الكلاس ديكيفالونس دو A؟ هما جميع العناصر اللي كيتكتبوا على هذه الطريقة هذه A plus KN. يعني أي élément كيتكتب على شكل A plus KN avec K appartient à Z donc هذا l'élément راه appartient à classe d'équivalence de A. à classe d'équivalence de A. ما نساوش واحد الحاجة مهمة. إلا كان عندي مثلا B appartient classe d'équivalence de A. B appartient à classe d'équivalence de A. دونك شنو كيعني هذا؟ كما قلنا كيعني بلي A est congru à B modulo N. كما شفنا في الأول ديال لا فيديو دونك A et B ont le même reste de la division euclidienne par N. A و B عندهم نفس الباقي ديال القسمة الإقليدية على N. صافي هادشي اللي بغينا نقولو. دونك أي إليمون كينتمي لكلاس ديكيفالونس دو A دونك كيعني بلي هاد A و B مالهم عندهم لو ميم ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان بار N. دونك ناخدو واحد المثال. إلا خدينا N إيكال 2 ياك بغيت مثلا نعرف اشنو هو الكلاس ديكيفالونس دو 0. صافي الكلاس ديكيفالونس دو 0 بطبيعة الحال اختاريت N كتساوي 2. الوغ شنو هو الكلاس ديكيفالونس دو 0؟ سي لونسومبل دي زيليمون سميهم اللي بغيت X ولا Y ولا سمينا A لونسومبل دي زيليمون A qui appartient à Z tel que إلا كان هاد A appartient للكلاس ديكيفالونس دو 0 دونك 0 راه كونغرو مع A. دونك يمكن لي نكتب هنايا 0 est congru à A modulo 2 ou bien j'écris A est congru à 0 modulo 2 بحال اللي كتبت A هنا و 0 هنا بحال اللي كتبت هنا 0 هنا باسكو هاد R c'est une relation symétrique. Très bien. Alors A est congru à 0 modulo N. ديجا درنا واحد القاعدة في الفيديو اللي داز. قلنا ملي كنقولوا A est congru à 0 modulo N بصفة عامة فكيكفأ باللي N divise ايش؟ divise A moins 0 هي A. Alors N c'est un diviseur de A. في بعض التمارين ملي تبغي تمونطري باللي N un diviseur de A اشنو خصك تمونطري؟ خصك تمونطري باللي A est congru à 0 modulo N.
دونك هادشي اللي غادي ندير دابا. الوغ هادشي شنو كيساوي؟ نقدروا نكتبوا بطريقه اخرى كلاس ديكيفالونس دو زيرو. الوغ بما ان باش يكون ا ابارتيان كلاس ديكيفالونس دو زيرو خصها تكون ا كونغرو ا زيرو موديلو 2. بمعنى 2 مالو خصو يكون كيديفيزي ايش ا موان زيرو سي ا. و lorsque je dis 2 divise a بمعنى a c'est un multiple de 2. و lorsque je dis a est un multiple de 2 بمعنى a شنو كيتساوي؟ كيساوي جوج في شي حاجه جوج فوا k avec k appartient à z. donc chaque élément a باش يكون كينتمي للكلاس ديكيفالونس دو زيرو خص ا يتكتب على شكل اياش 2 k. بمعنى بطريقه اخرى الكلاس ديكيفالونس دو زيرو c'est l'ensemble des éléments de k avec k appartient à z. بمعنى المجموعه ديالاش ديال الاعداد الزوجيه les nombres pairs. alors classe d'équivalence de 0 c'est l'ensemble des nombres pairs لان اي عدد كيتكتب على شكل 2 k c'est un nombre pair. احنا استطعنا نعرفوا الكلاس ديكيفالونس دو 0. الا بغينا مثلا الكلاس ديكيفالونس دو 1 بطبيعه الحال ما نساوش n ايكال 2 سي لونسومبل دي زيليمون نسميهم ا ولا بي نسميهم دابا بي كي ابارتيان ا زد tel que يمكن شنو نديرو بي est congru à 1 modulo 2 ou bien 1 est congru à b modulo 2 مزيان. دونك b est congru à 1 modulo 2 شنو كتعني هذا؟ خصها تكون 2 ديفيز b moins 1. شنو هي 2 ديفيز b moins 1 بمعنى b moins 1 c'est un multiple de 2 بمعنى b moins 1 شنو كتساوي؟ كتساوي واحد 2k avec k appartient à z. donc b ديو موان هي كتكتب بشكل 2k plus 1 avec k appartient à z. بطريقه اخرى اي اليمون b كينتمي للكلاس ديكيفالونس دو 1 خص b تكتب على شكل 2k plus 1 avec k appartient à z. بمعنى b مالو c'est un nombre impair لان 2k plus 1 هما يعني لي نومبر impair. دونك شنو هو الكلاس ديكيفالونس دو 1 بطريقه اخرى هي لونسومبل ديال لي زيليمون اللي كيتكتبوا على شكل 2k plus 1 avec k appartient à z. donc c'est l'ensemble des nombres impairs. alors maintenant خديت deux éléments a et b appartient à z et n appartient à n étoile. alors بطبيعه الحال a عندها الكلاس ديكيفالونس ديالها اللي هي a bar و b عندها الكلاس ديكيفالونس اللي هي b bar. alors فوقاش كنقولوا بان الكلاس ديكيفالونس دو a ايكال الكلاس ديكيفالونس دو b؟ فوقاش كيكونوا واحد لي دو كلاس متساويين؟ فوقاش خصها تكون a est congru à b modulo n. alors il est quand a est congru à b modulo n, donc la classe d'équivalence de a égale la classe d'équivalence de b. c'est-à-dire d'une autre manière il existe un élément k qui appartient à z. il y a qu'un واحد العنصر k qui est z tel que شكون هي a c'est b plus k fois n ou bien b égale a plus kn بحال بحال. دونك فوالا هذا هو فوقاش كيكونوا لي دو كلاس متساويين. دابا غادي ندوزو نتعرفوا على لونسومبل كوسيون دو او بار ار. بصفه عامه دائما عندي او ان انسومبل ار ايت اون ريلاسيون ديكيفالونس دون او. الوغ شنو هي لونسومبل؟ كتسمى هذه اللي درت لها هذا الرمز هذه كتسمى انسومبل كوسيون دو او بار R. هاد l'ensemble quotient de E par R هي l'ensemble ديال لي كلاس ديكيفالونس. بمعنى l'ensemble quotient de E par R هي واحد l'ensemble ديال اش؟ ديال لي كلاس ديكيفالونس مودولو R. الكلاس ديكيفالونس دو X مودولو R avec X هاد X مالو appartient à E. بطبيعة الحال الكلاس مثلا العناصر ديال قيس واحد المجموعة مثلا المجموعة E. غير مثال فيها مثلا 3 ديال لي زيليمون فيها ليليمون A فيها ليليمون B وفيها ليليمون C. alors شنو هي لونسومبل كوسيون دو E par R؟ و R est une relation d'équivalence dans E. donc شنو كتعطي هنا في هذه الحالة؟ سي الكلاس ديكيفالونس دو A موديلو R كلاس ديكيفالونس دو B موديلو R et كلاس ديكيفالونس دو C موديلو R. فقط ملاحظة فمثلا الكلاس ديكيفالونس دو A موديلو R راه ما كتكتبش ضمنها هذا سي ان انسومبل. بمعنى هادو اللي هنايا شنو كيتسماو دي زاليمون. بمعنى الكلاس ديكيفالونس دو ا موديلو ار كنكتب ابارتيان ا لونسومبل كوسيون صافي. alors les classes d'équivalence ce sont des éléments ديال l'ensemble quotient de E par R.
الوغ دابا ندوزو حنا الكونغريونس موديلو ار. بطبيعه الحال دابا حنايا المجموعه او بالنسبه لنا هي زد سور اش. ار هي لا غولاسيون ديكيفالونس. شكون هي لا غولاسيون ديكيفالونس اللي كاينه في زد اللي سميناها الكونغريونس موديلو ان؟ دونك لونسومبل كوسيون دو زد سور لا كونغريونس موديلو ان شنو غادي نرمزو لها؟ غادي نرمزو لها بحال هكا، بلاص او غتكتب زد وبلاص ار شنو غدير؟ كونغريونس موديلو ان. نورمالمون بحال هكا. ما نساوش بان ان ابارتي ا ان ايطوال. الوغ عوض من نوطي هذه هي لونسومبل كوسيون. لونسومبل كوسيون دو زد بار كونغريونس موديلو ان. الوغ عوض ما نوطيها هكا كنوطيوها بطريقه اخرى زد سور ان زد. ما نساوش ان ابارتيان ا ان ايطوال. الوغ هاد لونسومبل هادي اللي غنبقاو نتلاقاو مع في زيكزيرسيس الى اخره شنو هي؟ سي لونسومبل كوسيون دو زد par la relation d'équivalence اللي هي congruence modulo n. Alors مناش كتكون هاد l'ensemble هادي؟ donc l'ensemble z sur un z c'est l'ensemble des classes d'équivalence de A. A bar مثلا بصفة عامة A bar avec A appartient à Z. مثلا si je prends مثلا n égale à 2 غير المثال إلا كانت n égale à 2 alors شنو هي الكلاس ديك عفوا l'ensemble quotient de Z sur 2Z هذه هي Z sur 2Z هي لونسومبل ديال اش؟ ديال لي كلاس ديكيفالونس. مثلا غتلقى 0 بار 1 بار 2 بار الى اخره موان 1 بار موان 2 بار الى اخره. مازال ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نحاولوا نتعرفوا شنو كتساوي بالضبط هاد زد سور ان زد. طبيعه الحال كتساوي هاد الشيء كامل غادي نرجعوا نختصروها شي شويه ومن بعد ان شاء الله غنشوفوها في هذا الفيديو القادم. اذا دابا حنا اللي بصفه عامه غنعرفوا بان زد سور ان زد هي l'ensemble des classes d'équivalence. مثلا les classes d'équivalence de A avec A appartient à Z. L'exemple اللي خديناه Z sur 2Z هي l'ensemble quotient de Z sur la relation congruence modulo 2 شنو كتساوي بالضبط؟ 0 بار 1 بار 2 بار الكلاس ديكيفالونس 0 الكلاس ديكيفالونس 2 1 2 3 الى اخره موان 1 موان 2 الى اخره. من بعد كما قلنا في الفيديو الجاي غادي نحاولوا هذا لونسومبل غادي ترجع غيدوي غادي نحاولوا نغيدويو هذا لونسومبل هذه مثلا لونسومبل زد دو زد غادي تريدوها غادي زعما اون فا لا ريدوير في دو كلاس ديكيفالونس. اذا شكرا لكم على المتابعه نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله ولا سويت دائما ديال كونغريونس.